يوم ترجف الراجفة يوم ترجف الراجفة تتبعها رادفة قلوب يومئذ واجفة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة قالوا تلك إذا حديث موسى لله التكبير لله التكبير ناداه ربه بالمقدس اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلا أن تزكى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى فكذب وعصى فكذب وعصى ثم أدبر ويسعى فحشر فنادى
فأخذه